Audio Jungle. السلام عليكم les étudiants ديال الباك مرحبا بكم في لا دوزيام بارتي ديال الدرس ديال الاكسبونونسيال لو كور ديال الاكسبونونسيال. بعد ما شفنا انا وياكم لي ليميت اوزويال لي بروبريتي ديال الاكسبونونسيال لا ديفينيسيون ديال الاكسبونونسيال. Maintenant on va faire des interprétations géométriques ديال لي ريزولتا دي ليميت اللي شفنا قبل. الوغ بحال دابا مثلا هنايا عندنا لا ليميت ديال اش ديال اكسبونونسيال اكس في موال لانفيني ايكال 0 بلس. هذا كيعني بلي ان شنو عندنا هنايا عندنا اسامبتوت كي داير اسامبتوت اوريزونتال. اذا هنا غادي نقولوا عندنا لا ليميت في موال لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس ايكال 0 بلس. هذا كيعني بلي عندنا شنو بلي عندنا اسامبتوت اوريزونتال. شنو هو الاسامبتوت اوريزونتال ديكواسيون y ايكال كومبيان y ايكال 0. C'est bon, donc d'équation y égale à 0. Alors quand on dit asymptote, ça veut dire داير بحال هكا. D'accord. غير هنا غادي نقولوا هذا اسامبتوت داير بحال هكا الا كنا في الجهه ديال اش في الجهه ديال بلس لانفيني، ولا كنا في الجهه ديال موال لانفيني غادي يكون داير بهاد لا فاسون. مي بيان ايفيدامون حنا عندنا لا ليميت كون اكس طون فير موال لانفيني، دونك اون فا كوا اون فا شوازيغ هاد الكاتيجوري هادي. لا دوزيام دي شوز سي كو حنايا عندنا لا ليميت ديال اش عندنا لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس ايكال كومبيان ايكال بلس لانفيني. فهذا كيعني بلي ان غندوزو ليطاب سويفونت. دونك ملي كنلقاو لا ليميت ديال بلس لانفيني دو اف دو اكس ايكال بلس لانفيني، فموراها كندوزو لا ليميت ديال اش ديال اف دو اكس على اكس. دونك حنايا شنو عندنا هنايا غندوزو لا ليميت ديال اكسبونونسيال اكس على من على اكس حتى هي غنلقاوها شحال غنلقاوها بلس لانفيني. اذا شنو غنفهموا اونصومبل غنفهموا بلي اننا عندنا اون برانش بارابوليك une branche parabolique de direction asymptotique l'axe des ordonnées. كاين 3 كا سو بريزونت كنا شرحناهم ديجا في واحد البارتي في الفيديو اللي مازال ما شافوش رجع لي فيديو اللي قبل، راه شرحت لي زانتربريتاسيون جيومتريك مزيان في ليتود دي فونكسيون. الوغ ملي كتكون زيرو تنقولوا برونش بارابوليك دو ديريكسيون اسامبتوتيك لاكس دي ابسيس، ملي كتكون بلس لانفيني تنقولوا برونش بارابوليك دو ديريكسيون اسامبتوتيك لاكس دو كوا لاكس دي زوردوني. دونك هنايا عندنا لي زوردوني، دونك فوالا لي زوردوني دايرين بحال هكا. Donc bien évidemment, حنايا غناخدو شنو vu que la limite ديال plus l'infini, ça veut dire quand x tend vers plus l'infini, voilà, résultat هي شكون هي plus l'infini. Donc finalement غنلقاو هادي d'accord. إذا هنا غادي ندوزو دابا غندوزو la figure. بقات لنا une petite dernière chose, c'est que on sait très bien que l'exponentielle de 0 égale à combien égale à 1. Ça veut dire la courbe غدوز من 0 بحال تنقولوا l'image ديال 0 c'est quoi? C'est 1. إذا on peut faire le tracé ديال le graphe. On peut faire le tracé ديال le graphe. Donc هنايا 0. Donc l'image ديال 0 c'est quoi? C'est 1. Donc voilà l'image ديال 0 c'est 1. دونك حنا عندنا لاحظتوا عندنا برونش بارابوليك غير لاصق مع لاسامبتوت. علاش غناخذوا هذا اللي الفوق وما ناخذوش هذا اللي لتحت؟ سهله، حيت اللي خدينا اللي لتحت صافي دير الاكسبونونسيال نيجاتيف يعني جات تحت من الصفر. شوف وحنا عندنا ديجا انا وياكم الاكسبونونسيال توجور بوزيتيف، صافي دير لا كورب خاصها تكون او ديسو دو لاكس دي زوردوني. اذا فينالمون شنو غنلقاو هنايا غنلقاو اون برونش فوالا هنا اسامبتوت، وهنا غنلقاو ديزام 1 وغنلقاو اون برونش بارابوليك. هذا اللي صاوبنا انا وياكم ديال من هذا اللي صاوبنا ديال الاكسبونونسيال. الوغ في كو الالين كنا صاوبناها الى عقلتو كنا صاوبنا الالين لقيناها اسامبتوت في هذه الجهه، ولقينا هذا حتى هي منين حتى هي دايزه من 1، ولقيناها برونش بارابوليك ديريكسيون اسامبتوتيك لاكس دي ابسيس. دونك سي فو روماركي بيان كو هنا هاد لا دغوات y ايكال اكس، وهاد لا كورب اللي صاوبنا انا وياكم ديال من ديال الالين غتلقاو بلي ان y ايكال اكس سي ان اكس دو سيميتري ديال اش ديال الاكسبونونسيال والالين. تو سامبلومون علاش؟ لان لا فونكسيون اكسبونونسيال هي لا فونكسيون ريسيبروك ديال من ديال الالين. دونك هنا كرومارك غادي نقولوا بلي ان لا دغوات y ايكال اكس سي ان اكس de symétrie ديال من de symétrie des deux courbes tout simplement علاش car عندنا شنو car عندنا l'exponentielle représente la fonction réciproque ديال من ديال ln. d'accord. اذا هنا كملاحظه غتلقاو بلي ان الاكسبونونسيال توجور لي بوزيتيف. remarquez bien que كيما بغى يكون x فين في r toujours l'exponentielle x est positif, et tout simplement, j'ai au-dessus de quoi? Au-dessus de l'axe des abscisses. هنا الالين لا الالين كبتي رابيل دونك ها هو هنا في هاد لا زون. شوف هاد لا زون يعني ما بين الزيرو والان، فهاد لا زون جا تحت من لاكس دي زابسيس، يعني الالين ديالنا كيدير هنايا نيجاتيف، ولكن
كبر من واحد يعني في x كبر من واحد في هاد لا زون ln de x كي دايره عندنا elle est positive. D'accord, donc نديرو هنا ou égal. Donc voilà, هذا en ce qui concerne le graphe ديال l'exponentiel. غنشوفوا دابا rapidement انا وياكم. Donc on va essayer de faire quoi? On va essayer de faire les exemples ديال les limites. Donc on va faire des applications ديالاش ديال les limites باش تكونوا فاهمين كيفاش نخدموا بها. Voilà, donc هذا en ce qui concerne le graphe, les interprétations géométriques de l'exponentiel. Donc انا غنعطيكم des exemples ديال l'exponentiel. نتوما غتحاولوا تتبعوا معايا فيهم مزيان. Alors بالنسبه l'exemple 1 ولا application 1. Application 1, voilà. Application 1. غادي نحاولوا انا وياكم نديروا la résolution de l'équation. Donc résoudre, voilà, résoudre dans R l'équation suivante. Exponentielle de x زائد exponentielle x moins 2 vaut combien? Vaut 0. Alors في l'application 1 فيما تشوفوا équation فيها l'exponentielle بهذا النوع هذا سهله. Il suffit انك دير غير changement de variable. Alors on va posons grand x égale à combien? Égale exponentielle x. C'est la première des choses, c'est qu'il faut poser quoi? Exponentielle de x هي grand x. Donc l'équation ديالنا e, donc l'équation e هي شكون؟ Donc l'équation e غادي تولي équivalent لاياش غتولي هي x au carré plus x moins 2 égale à 0. Après on va faire quoi? On va faire delta ديالنا, donc غنلقاوها هي 9, donc positif. Et finalement on va trouver deux solutions, x1 et x2 tout simplement. Donc x1 on va trouver 1 et x2 on va trouver moins 2. Donc pour chaque grand x, on va exponentiel petit x. Donc, petit exponentiel petit x1 égale à combien? Égale à 1. Et la deuxième solution, c'est quoi? Exponentiel de x2 égale à combien? Égale à moins 2. On va le rejeter. Négatif. On a l'exponentiel toujours positif. Car l'exponentiel x positif toujours. C'est bon, donc une fois que l'équation est exponentielle qui est une valeur négative, alors rejetez la solution, tout simplement l'exponentiel toujours positif. Par contre, ln, ما كانش عندنا مشكل لأن ln أصلا يقدر يكون positif. راه درنا في الجراف قبيله يقدر يكون positif ويقدر يكون en même temps négatif, donc ما كاينش مشكل. واخا دونك ناش غنلقاو في الاخر ainsi غنلقاو انا وياكم exponentielle x1 égale à 1. Donc quoi? Donc on ندخلوا ln. Donc ln ديال exponentielle de x1 égale à ln de 1 tout simplement. D'où هذيك ln مع الاكسبو غتمشي تبقى لنا x1 ديالنا. Donc ln de 1 c'est quoi? C'est 0. Voilà. Ainsi اش غنقول هنايا؟ Ainsi l'ensemble de solutions فيه شنو؟ فيه le singleton 0. D'accord, donc هذا ها هو دازنا ومشاو امور مشات بخير والى اخره. غندوزو لابليكاسيون 2. الوغ ابليكاسيون 2 غنديرو كالكو ليميت. الوغ غنهضروا على الليميت الاولى. غنبغيو مثلا نحسبوا لا ليميت كون x tend vers par exemple moins l'infini ديال x à la puissance 3 plus 2x moins 1 fois exponentielle ديال x. الوغ si vous remarquez bien c'est comme اللي غتبغيو تحسبوا ليميت من هذا النوع يعني اللي فيها الموال لانفيني. فوالا في وسط الاكسبونونسيال موال لانفيني. فهنا غادي تستحضر العلاقات اللي فيهم موال لانفيني. شنو هما اللي فيهم موال لانفيني؟ كاين ثلاثه. كاين الليميت ديال اكسبونونسيال اكس طون فير موال لانفيني هي 0 بلس بيان سور. كاين الليميت كون اكس طون فير موال لانفيني ديال اكس اكسبونونسيال اكس هي 0. وكاين الليميت اكس طون فير موال لانفيني ديال اكس على بيسونس ان اكسبونونسيال اكس هي 0. دونك كاين ثلاثه. دونك كنمشيو للبلوك اللي فيه وسط الاكسبونونسيال موال لانفيني. داكوغ؟ اذا لاحظوا معايا مزيان. هنا غنديروا اكبر اس. شكون هو اكبر اس؟ هو موال لانفيني حيت موال لانفيني لا بيسونس 3 هي موال لانفيني. وغنلقاو الاكسبونونسيال ديال موال لانفيني في لو كور. اكسبونونسيال ديال موال لانفيني هي شحال؟ هي 0. اذا غنلقاو 0 في لانفيني كي دايره. دونك اون فا تروفي لانفيني فاش في 0. دونك سو كي اي اون فورم انديتيرميني. واستاذ شنو الحل؟ Alors, la solution est simple. فين ما تلاقى مع هذا لو كا هذا بولينوم فوا الاكسبونونسيال وتكون وسط من الاكسبونونسيال تكون موال لانفيني il suffit انك ديفلوبي ني موان ني بلوس. On développe كنشرو. Donc égal à combien? C'est la limite quand x tend vers moins l'infini. غنشرو x à la puissance 3 exponentielle x
plus 2x exponentielle x moins quoi moins exponentielle x. Alors là, on va appliquer les propriétés d'Iana. Donc x ou n fois exponentielle x ou n fois exponentielle x, c'est 0. Voilà, x exponentielle x, c'est 0. Et l'exponentielle moins l'infini, c'est 0. Donc tout simplement, on dit que c'est 0, car la limite, la justifie, rappel de cours, car la limite de x us n exponentielle x tend vers moins l'infini égale à 0 et la limite quand x tend vers moins l'infini exponentielle x égale à 0. La rédaction اللي رد عليكم تغيزوها في الامتحان ديال national. Donc ضروري ماشي يجي ندير نيشان هي 0. Il faut justifier. Donc quoi que vous avez appliqué la limite de x à la puissance n exponentielle x هي 0 فين appliquer في هاد x à la puissance 3 و هاد x exponentielle x ou appliquer l'exponentielle x quand x tend vers moins l'infini هي 0 هنايا. Alors نشوفوا un autre exemple. Deuxièmement, comme la limite, quand x tend vers, par exemple, on va prendre plus l'infini, dial x fois exponentielle 1 sur x moins 1. Alors, مثلا bien sûr, je fais forme indéterminée, donc x tend vers plus l'infini, ça veut dire plus l'infini. Là, on a 1 sur plus l'infini, 1 sur plus l'infini, il y a 0. وشحال هي exponentielle 0 هي 1. وشحال واحد ناقص واحد هي شكون؟ واحد ناقص واحد غنلقاوها هي 0. إذا on va trouver quoi? On va trouver l'infini fois h fois 0, donc ce qui est une forme indéterminée. D'accord? واخا ما علينا. إذا هنايا شنو الحل؟ هنا غادي نقول لكم اول حاجه خص تفوكاليزا على اين جروب نخدموا به. حنا قلنا كاين 3 بلوك. البلوك الاول هما الاكسبونونسيال فيهم موال لانفيني، البلوك الثاني الاكسبونونسيال فيهم بلس لانفيني، البلوك الثالث اكسبونونسيال وسط منه كاينه صفر. اذا بحال دابا حنا انا وياكم هنايا ملي غتعوض ليا اكس طون فير بلس لانفيني اللي هي هنايا بلس لانفيني، شحال هي 1 سور بلس لانفيني هي 0. اذا واخا عندي بلس لانفيني ما غاديش نخدم بالكاتيجوري اللي فيهم لي بلس لانفيني. انت بحال مثلا شي واحد يقول لي استاذ نمشي نخدم مثلا بهذه لا ليميت ديالها ديال بلس لانفيني اكسبونونسيال اكس ايكال بلس لانفيني، ولا لا ليميت ديال بلس لانفيني اكسبونونسيال اكس على اكس كتساوي بلس لانفيني، ولا لا ليميت ديال بلس لانفيني اكسبونونسيال اكس على اكس على بيسونس ان ايكال بلس لانفيني. فهادو ما يمكنناش نخدموا بهم. علاش؟ لان وسط من الاكسبونونسيال كنعوضوا كنلقاو بلس لانفيني. دونك شنو هي اللي خدامه لنا هنايا؟ خدامه لنا هاد لا بروبريتي هادي تو سامبلومون لا ليميت ديالاش لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 اكسبونونسيال اكس ناقص 1 على من على اكس كي فو كومبيان كي فو 1. داكوغ؟ اذا هذه هي اللي عندنا في الكور خدامه لنا، حيت عندنا وسط من الاكسبونونسيال عندنا 0. دونك هنا يفو تشوفوا بحال هكا، يعني وسط من الاكسبونونسيال عندكم 0، دونك يسوفي انكم ديروا شونجمون دو فاريابل. بوزون اون فا بوزي كوا؟ بوزون غادي نحطو مثلا تي هي شكون؟ هي 1 sur x qui tend vers 0 bien évidemment quand x tend vers plus l'infini. Donc on va avoir quoi? Donc la limite ديال plus l'infini ديال x exponentielle 1 sur x moins 1 غتولي هي la limite ديالاش؟ ديال t tend vers 0. شكون هي x؟ bien sûr الا كانت t هي 1 sur x فهذا كيعني بلي ان شنو؟ فهذا كيعني bien sûr بلي ان دونك غادي تكون x هي شكون؟ هي 1 sur t. En fait, donc, il a quand t هي 1 sur x, donc x هي 1 sur t. Donc, هي 1 sur t exponentielle de t moins 1. حطينا أنا وياكم 1 sur x هي t. Donc, finalement, غنلقاو la limite quand t tend vers 0 ديال exponentielle t moins 1 على من على t. Et هذه c'est une limite usuelle, d'accord? Donc, c'est une limite usuelle qui vaut combien? Qui vaut 1. D'accord? Voilà, donc en ce qui concerne les limites de l'exponentielle de هذا النوع. Bien sûr, غادي نشوفوا une troisième limite اللي غادي نشوفوا فيها le cas ديال plus l'infini باش نشوفوا كيفاش كنطبقوها avant de clôturer la partie. C'est bon, donc هذه limite 1, هذه limite 2. D'abord غادي نشوفوا une autre limite. Donc toujours pour l'application 2, donc on va traiter une autre limite. Alors, troisièmement, voilà. Alors, بالنسبة لهنايا, donc, comme la limite quand x tend vers plus l'infini, ديال exponentielle de x, voilà, على من على x au carré plus x moins 1. Alors, bien sûr, هنا غادي تلقاو في les formes indéterminées ديالكم غتلقاو exponentielle ديال plus l'infini هي plus l'infini, donc هذه فين غتمشي؟ البلس لانفيني. هنا غنلقاو بولينوم، دونك غناخدو اكبر اس اللي هو شكون؟ اللي هو بلس لانفيني. اون فا طومبي فاش؟ في لانفيني على لانفيني كي بيان اون فورم انديتيرميني.
اذا في هذه الحاله غنقول لك وبما انك دابا انت خدام في الاكسبونونسيال ديال بلس لانفيني فانا غنقول لك من الاحسن تمشي لي فورمول اللي كتعرف ديال بلس لانفيني. دونك كاينه هذه اكسبونونسيال اكس كتساوي بلس لانفيني وكاينه بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس على اكس كتساوي بلس لانفيني وكاينه بلس لانفيني اكسبونونسيال اكس على اكس على بيسونس ان ايغال كومبيان ايغال بلس لانفيني. Donc, je vais dire l'astuce c'est dis-moi on factorise par la plus grande puissance. Donc, égal à combien? X tend vers plus l'infini, exponentielle x. On factorise par la plus grande puissance. On va dire donc plus 1 sur x moins 1 sur x au carré. من بعد كنعزلوا هذيك اللي عندنا بها الغرض اللي هي لا ليميت كون x tend vers plus l'infini. اللي عندنا بها الغرض هي exponentielle x على من؟ على x au carré, d'accord? Multiplié fois 1 sur quoi? Sur 1 plus 1 sur x moins 1 sur x carré. بحال فرقناها exponentielle في واحد و x au carré fois هاد لا كونتيتي. فوالا. إذا دابا اش غيولي عندنا هنايا؟ 1 sur l'infini vaut combien? 0. 1 sur l'infini vaut combien? 0. Donc هاد لا كونتيتي كاملة val combien? Donc غتكون هي واحد. هنا exponentielle x على من على x carré. Donc je vais appliquer la formule exponentielle x على x ou n quand x tend vers plus l'infini qui vaut combien? Qui vaut plus l'infini bien évidemment. Et finalement on trouve plus l'infini multiplié fois 1 donc c'est plus l'infini. وهنا la justification اللي رد عليكم ضروري car la limite exponentielle x على x carré plus l'infini هي شكون هي plus l'infini et la limite ديال 1 sur x ou la limite ديال 1 sur x carré vaut combien les deux. فوالا ضروري من لا جوستيف الله يرضي عليكم كل حاجه ما ديروش هاد لي فلاش انا باش كنشرح لكم بهم مي نتوما كل حاجه تكتبوها الا بغيتوا النقطه ديالكم تكون في الناسيونال كومبليت ما تخرجش انت مشكوك في راسك تقول راه يقدروا يحسبوا لي غلطه يقدروا يحسبوا لا غيز لهم لا ريداكسيون ديالك باش ما تلقاش بروبليم واخا. دونك جو بونس فهمتوا معايا هاد لا ليميت هادي. دونك لا سوس سي il suffit اننا شنو نديرو il suffit اننا نفاكتوريزيو بيان سور غنعطيكم وحده. فوالا مثلا باغ اكزومبل عندنا لا ليميت ديالاش هذه غير باش نوضحوا واحد المساله. دونك اكس طون فير مثلا موال لانفيني وحنا عندنا اكسبونونسيال ديال موان 2 اكس على اكس او كاري بلس 1. دونك شحال من واحد عاوتاني غادي يشوف موال لانفيني شنو يمشي يقول لي الا شاف موال لانفيني غادي يقول عندنا موال لانفيني غنخدم لي بروبريتي ديالاش ديال موال لانفيني. اور سي فو لا توجور كنشوفوا شنو كاين وسط من اياش وسط من الاكسبونونسيال. بحال دابا انا غادي نعوض بموال لانفيني لداخل اش غتجينا ملي غنعوضوا بموال لانفيني لداخل غتجينا موان 2 في موال لانفيني صافي كومبيان صافي بلس لانفيني. اذا هنا شنو خصنا نديروا الله يرضي عليكم دونك غنمشي بلي ريزولطا ديال بلس لانفيني عادي صافي دير غنفاكتوريزي بحال قبيله دونك اكسبونونسيال موان 2 اكس غنفاكتوريزي بلا بلو غروند بويسونس دونك سي اكس كاري فاكتور دو 1 بلس 1 سور اكس او كاري وغادي نحاولوا نديروا البلوك ديالنا اللي عندنا بالغرض اكسبونونسيال موان 2 اكس غنجر معها x au carré فوالا multiplié fois 1 على من على 1 plus 1 sur x au carré. داكوغ دونك هذه بيان سور 1 sur x carré فين غتمشي للزيرو وهذه كلها غادي تمشي ليا لواحد. غيبقى لنا اشكاليه في هذه دونك هنا il suffit de faire un changement de variable دونك ديما غير تشوف موان 2x موان 3x changement de variable suffisant. دونك شحال نمشيو نديرو هنايا عندنا لا ليميت ديالاش اكسبونونسيال موان 2 اكس على من على اكس او كاري باش نحسبوها غنحطوا حتى هي شكون هي موان 2 اكس بيان سور حتى فين غتمشي بلس لانفيني علاش حيت اكس فين كتمشي لموان لانفيني. الوغ كون اكس طون فير موان لانفيني مع الموان سي بلس دونك حتى فين غتمشي لبلس لانفيني. دونك شحال غنلقاو في الاخر هي لا ليميت ديال تاي طون فير بلس لانفيني. واحد الحاجه مهمه نانسيستيو عليها الا كانت تي ايكال موان 2 اكس انت لتحت ها هي فوق دير اكسبونونسيال تي ماشي مشكل ها هي موان 2 اكس غنعوضوها بالتي ما فيهاش بروبليم مي بروبليم عندنا اكس خصنا نلقاوه. دونك شكون هي التي او كاري عندكم تما تي او كاري هي 4 اكس او كاري دونك شكون هي اكس او كاري هي التي او كاري على من على 4 دونك غنقسمها على اياش على التي او كاري على 4 دونك هي لا ليميت ديالاش بلس لانفيني طلع 4 الفوق دونك هي 4 اكسبونونسيال تاع على من على التي كاري. في كيمشي هذا كيمشي بيان سور البلس لانفيني
داكور دونك هنا بحال عوضنا اكس او كاري ديالنا اللي هي تي او كاري سور 4 دونك كطلع الفوق تولي 4 سور تي كاري و اكسبونونسيال تي على تي كاري في بلس لانفيني دونك جي ابليكي هاد لا فورمول اللي هي بلس لانفيني. اذا فينالمون هذه فين غتمشي حتى هي غتمشي لبلس لانفيني. اذا بلس لانفيني في واحد فو كومبيان في ريزولتا فينال سي بلس لانفيني. دونك اللي بغيت نوضح لكم من هاد لي ليميت هادو هو ماشي بالضروره نلقى اكس كتوندي فير موان لانفيني ولا فير بلس لانفيني ولا فير زيرو ونمشي كنجري دوك العلاقات اللي عندي. لا، خاصني نتاكد شنو كاين وسط من الاكسبونونسيال. الا كان وسط من الاكسبونونسيال موان لانفيني كنطبقوا ديال موان لانفيني. الا كان اكس في وسط اكسبونونسيال بلس لانفيني كنطبقوا ديال بلس لانفيني. ولا كان وسط من الاكسبونونسيال زيرو كنطبقوا ديال الزيرو. داكوغ وكنحاولوا نديروا ان شونجمون دو فاريابل اللي كنلقاو شي حاجه ما هياش. مثلا بحال دابا قبل لقينا هنايا 1 سور اكس في وسط الاكسبونونسيال حطيناها هي تي. هنا لقينا موان 2 اكس حطيناها هي شنو هي تي. ولكن ما ديرش شونجمون دو فاريابل ديالو ديبار. لا، حتى تفرقوا بعدا البروبليم. تفرق هذه وهذه. هذه راه كنحسبوها كنلقاوها هي واحد وهذه اللي بقات لنا كنجرها بوحديتها وكنديروا ان شونجمون دو فاريابل لوكال. يعني كنخدموا غير ديك الاكسبونونسيال موان 2 اكس على اكس كاري با بلس. دونك ما ننصحكمش ديروا شونجمون دو فاريابل جلوبال يعني في كل شيء. دونك غتاخذوا غير هذه غتلوكاليزيوها وهذه خلاص راه كتساوي شحال؟ كتساوي واحد. دونك ملي غنجروا ليميت اكسبونونسيال موان 2 اكس على اكس كاري وغنديروا شونجمون دو فاريابل اوتوماتيكمون غادي نكملوا لو كالكول ديالنا وغنطيحوا في اون ليميت اللي هي usuelle. D'accord? Donc voilà, donc cette partie اللي كانوا فيها les applications des limites et les interprétations géométriques de la fonction exponentielle. Donc نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا في هذه لابارتي. بون كوراج bienvenue et partagez مع اصحابكم باش كلشي يستافد. الله يوفقك.